السلام عليكم حبيباتي. اليوم راح نوري لكم موسكوتشو سنيوه اللي ينجح من اول مرة، مكونات عندكم كامل في الدار، وخليكم معايا نشوفوا المكون اللي يخليه القوام تاعو هش وطري ويجيكم خفيف غيمة كيما راكم تشوفوا. نبداو على بركة الله. عندي البيض تاعي، عندي 4 حبات تاع بيض. انا البيض تاعي كان صغير، ولا كان البيض تاعكم كان كبير تقدروا ديروا 3 حبات يكونوا كبار. استناو معايا تشوفوا القوام اللي راح نتحصلوا عليه، parce que القوام تاعو هو السر تاع نجاح الموسكوتشو، باه يجيكم هكا عالي ومقطن ومفشفش وما يهبط لكمش الموسكوتشو تاعكم في الكوشة. هنا فتحت البيض تاعي وحطيته 4 بيضات كما قلت لكم، رشه الملح اللي ما نساوهاش ابدا، دائما ديروا رشه الملح تاعكم، كاس تاع سكر معمر، الكاس تاع 220 مليلتر، الكاس تاع ام وليد كما شفتوه. وكان عندي هنايا zeste ولا مبشور تاع حبه تاع ليمون كامل. اللي عندها la vanille تضيف la vanille، بطبيعة الحال ال mélange ما بين la vanille وال zeste تاع الليمون يعطيكم نكهة هايلة. انا ما كانش متوفر عندي la vanille، ما كانتش متوفرة، درت غير zeste. وهكاك وكي يكون الليم تاعكم جديد يعطيكم مبشور ليمون، ريحه تولي الدار complète تعبق بالريحه. هنا جبت ال batteur تاعي، من الافضل ديروا المسكوتشو تاعكم بال batteur، تجيكم مهويه وتجيكم طالعه وفشفشه كما شفتوها. كي يولي الخليط تاعي مايل للبياض، تتبدل la couleur تاعو كما شفتوه، نجيب الكاس تاع الزيت تاعي ناقص بصبع، ماشي معمر كامل، وتقدري ديري حتى كاس غير ربع ناقص بصبع، وضفتوه على 3 خطرات، وراني نضرب en même temps. وها هو المكون اللي قلت لكم عليه سري، شوفي يعطيك واحد القوام ويعطيك واحد النتيجة، جربيها وشوفي la différence ورجعي لي في التعليقات. عصير الليمون، ديك الحبة اللي تدي المبشور تاعها دي نص تاعها برك، نص تاع حبات عصير من الليمون ديريه يخدم لك محسن. وهنا ضفت المكون الثاني اللي ما نستغناش عليه في les موسكوتشو تاعي، اللي هو مغرف كبيرة bombée كما شفتوها تاع la maïzena، تعطيها هذيك البيوضيه وتجيك خفيفة وتجي هشه. هادو زوج مكونات كي ديريهم على ضمانتي موسكوتشو تاعك راح تخرج لك شابه. وفاني ما ننساوش القوام اللي لازم نتحصلوا عليه، parce que كاين des fois اللي ما ديروش الفرينة بزاف يطيح لكم هذاك الموسكوتشو تاعكم ما يطلعش ويجي داخل فارغ بزاف، تحسبيه éponge هذاك مثقب. هنا درت 2 كيسان من هذاك الكاس تاع 220 مليلتر، درتو تاع فرينه، ودرت 2 les paquets تاع خميره الحلوى ما يعادل 20 غرام، parce que ال paquet واحد فيه 10 غرامات. 2 كيسان تاع فرينه و2 اكياس تاع خميره الحلوى، ندخلهم هكا بال fouet مليح مليح. وراني راح نضيف كيما راكم تشوفوا هنا الخليط تاعي راه خفيف. كيف ديروا تعرفوا القوام المناسب؟ هنا قادر تقول لك كاين اللي تقول لك انا بيجيني خفيف بزاف، لازم نخليه خفيف بزاف ما نزيدلوش الفرينة. هذا هو الخطا الكبير اللي يديروه بزاف من الاخوات، يخلي المسكوتشو تاعها يفيض وما هوش راح يخرج لك كامل عالي، ما يعلالكش. ضفت انا على ذوك 2 كيسان كاس غير ربع تاع فرينه واحد اخر. وكي تبغوا تعرفوا الى لحقتوا للقوام المناسب، حكمي ال fouet تاعك ولا la spatule اللي تكوني ديري بها وديري رقم 8 قبل ما شوفوا هذا هو القوام اللي تحصلوا عليه. قبل ما كي ديري 8 تشوفيها هكا فوق هذاك الخليط تاعك قبل ما يدخل داخل في الخليط ويمتزج. ما شفتيش 8 عارفي بلي مازال خاصها فرينه. هنايا جبت السنيوه تاعي وكنت شعلت الكوشة بتسخن. جبت السنيوه تاعي اللي الطول تاعها 20 على 30، هذا هما المقاسات تاعها باه يجيكم موسكوتشو تاعكم شباب وعالي كيما اللي جاني انا. جيبي هنايا عود تاع شواء كيما كنتو تشوفوا فيه، ديروا هذا le geste هكا يجيك الموسكوتشو تاعك مستوي، ما تجيكش جهة هابطة وجهه طالعه. ندخلها طيب غير من التحت على درجه حرارة متوسطه، كي نشوفها كي نشم ريحتها وريحه الموسكوتشو حتى تشموا ريحتها بتحلوا عليها الكوشة. كي تشمي ريحتها وتحلي وتصيبي كامل الحواشي تاعها داو هذيك la dorure الشابة، اشعلي لها من فوق تدي هذه التحميره الشابة. شوفوا خواتاتي راني نقول لكم موسكوتشو الدار يتنفنف بريحته، تشربيه مع الحشيه كيما راه جاي رمضان ان شاء الله ربي يبلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. ديري صباح كاين اللي يبغي يشرب قهوة حليب ديريه في السحور تاعك وتاكلوه بالصحة والهنا. هنا انا درت له الحسيله، كان ماذا بيا ندير له la confiture تاع المشماش تجي واحد ال goût هايل، كيما كاش متوفر عندي ماشي مشكل كامل. درت الحسيله هكا، درت كمية مليحة، ومن بعد كان عندي كاوكاو effilé هذاك حمصته، حمصو تحميصه شابه. تبغي ديري لوز effilé، تبغي ديري la noix de coco، تبغي ديري كاوكاو مرحي خشين ولا كاوكاو مرحي رقيق، تبغي تخليها كيما هكاك، الامر يرجع ليك نتيا. ندير هذاك الكاوكاو effilé درتو كامل من فوق، وكي ديرو سيو غير بيدكم هكا طبطبوه على ذاك الكاوكاو هكا راح يلصق لكم مع ذيك الحسيله، من بعد ما يطيرلكش كي تولي تقسمي فيها ولا تاكلي فيها. الكاوكاو هنايا عطاني واحد البنه ولا اروع للموسكوتشو تاعي، parce que انايا في العادة ندير la confiture مع la noix de coco. هذه الخطرة بغيت ننوع لكم، منها تدو فكرة ومنها نبدلوا شوية في الاذواق. اني نقول لكم واحد الموسكوتشو لا يعلى عليها، جربوها ورجعوا لي في الخبر، واللي تجربها امانه عندك ترجعي لي خبر في ال commentaire. وكيما مانيش باخلتكم ب les recettes، ما تبخلونيش ب les j'aime و les commentaires تاعكم، هكا الفيديو يوصل اكبر فئة ممكنة. هنايا قسمتهم، تبغوا تقسموهم مثلثات، تقسموهم هكا مربعات كيما درت انا، مستطيلات، المهم التقسيم يرجع لكم نتوما. هنا السنيوه هذه عطاتني كمية ما شاء الله، تستقهوي بها ما شاء الله، تستقهوي بها 3 ايام ولا 4 ايام على حسب افراد الاسرة. وإلا جاتك خرجه فاني تحمر الوجه بالطبع، تدي plat كيما هكا، تنحي حباتك وتحطيهم في plat شباب وتديهم قمنا وشنا. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة. دروك نحيكم morceau باه تشوفوا القوام الداخل وهذيك la couleur وهذاك التفشفيش. وكما قلت لكم وصفه ناجحة 100%، كما عودتكم اختكم ام فله ما نجيب لكمش وصفه الا ما كنتش جربتها وجربتها وتحصلت على نتيجة لا يعلى عليها. شوفوا تقولي éponge، وريحتها وبنتها وخفتها ما نحكيكمش عليها. وهذا كما قلت لكم بسبة هذاك المكون تاع العصير الليمون و la maïzena. جربوها وضيفوا المايزينا وعصير الليمون في les موسكوتشو تاعكم وجربوا الوصفة، وان شاء الله تنجح لكم وتاكلوها بالصحة والهنا نتوما وحبابكم ووليداتكم والاهل والاقارب. ان شاء الله نتلاقاو في وصفه اخرى، وكما قلت لكم ادعموني ب les j'aime و les commentaires تاعكم، وترقبوا المزيد من الوصفات الروعة لرمضان ان شاء الله. ان شاء الله نصوموا بالصحة والستر وتصوموا بالصحة والستر، ونخليكم مع الصور لهذه المسكوتشو اللي بنتها بنه.